مرحبا بكم الناس الكل، معاكم ولد النوري في فيديو جديد و réaction جديدة وفازة جديدة كالعادة. اليوم باش نعملوا réaction على بيت بوي حلو اللي هو هبط غنية البارح اسمها ماضي فيه، ماضي فيه، ظاهرة من ألبوم Go Ahead هايكا ولا شنو، فازة هكا بين قوسين وفازات. بيت بوي حلو هذي من بنزرت، يرابي عنده برشا. الغنية عملت له 14,000، عندها 13 ساعة، 14 ساعة فازة هكا، البارح في الليل هبطت. اليوم باش نعملوا 3 رياكسيونات وفي رمضان، أول نهار في رمضان الولاد، إن شاء الله رمضانكم مبروك. نعملوا 3 رياكسيونات، réaction جاي على غنية كلاي وبلينغوز درجين، الغنية اللي من بعدها على إيش مازال، إيش مازال، إيش مازال. والله ركبت الولاد خاطر ما فماش موزيكا في رمضان، ركبت باش نعملوا رياكسيونات على القديم، باش نبدا راجع بشوية بشوية. So ما نطولش عليكم، نبداو في réaction تاع بيت بوي حلو. ايه اي bitches nigga، كاغوليت وفازيت ودخلة حلوة. كايت ستاي تام هي بابا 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 بابا. كل ما نجي باش ننسى نتذكر قلبي كساح، كل ما نجي باش ننسى نحس روحي مانيش مرتاح، كل ما نجي باش ننسى تركب لي باش نشري سلاح. دنيا اوي يوي يوي، حلوة الدخلة، حلوة الدخلة على الاخر، بالرسمي دخلة مش عادية. كي بيهم كي بلاش تكره زبي علاش وانا ما عملتلكش الخايب، جيت وشفت غرايب ماذا بيا نبقى غايب على عينين، ما نحبش النفق ما نحبش نهز طحين، ما نحبش نتبدل ونولي كيما الاخرين، ما نحبش النفق ما نحبش نهز طحين. اسمع اسمع، برجولية بار مش عادي. حزين حلت وما فرحتش، امي سامحني كان خرجت وما اوي يوي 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 يوي، باهية باهية باهية، دخلة حلوة ياسر. تحسوا بيت بوي ديما يعمل، اسمع تحسوا يعمل كيف الفريستايلوات فازا هكا. ما يتحسبوش شنو اللي ما فهمتوش، تتواتي تفهم بالسيف لين احنا ما نتقارنوش، لين احنا مانيش كيف. حلوة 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 برشا. انسان مريض كانت تعيش في عوضي تحس روحك في خبر ظريف، ما حكيتش هكاش نغيظ، بالعكس لا تزيد لا تنقص، اللي صار الزب الكل راضي بيه، بيكم ولا بلاش عندي طريق وماضي فيه، عندي مخ نضج وعندي لسان الماضي. اوه يو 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 يو، ليتوها الفازة الولاد، تفرج تفرج. لا تزيد لا تنقص، اللي صار الزب الكل راضي بيه، اوه يو يو، فرج فرج، اوه يو يو، حلوة الفازة. اللي نحكي فيه الناس اللي تعرفني تعرفني كي نحشي فيه، bitch البيت بوي قتلك وقسم. يا واحدة أخرى. اوه يو يو يو، من لا موضوع نعاودوها هذه. عندي مخ نضج وعندي لسان الماضي. هذه الأولى. تفرج تفرج باش يعاودها الناس اللي تعرفني تعرفني بالفازة درا كيفاش. تفرج يا ياي من كعبة الفازة. بس باش تحلى كل وتيت تحب تشرب go ahead، هذا ال refrain ظهر فيه. بس باش تحلى كل وتيت تحب تشرب go ahead. اول blow your fucking head، بس باش تحلى كل وتيت شكون اللي قال لك جسم مع الزبي انا بالذات، موقي ما تعرفش تعيش نحي. هاي ماما كي ما تعرفش تعيش نحي فمك مش جبير. عجبك هكا معايا ما عجبكش تنيك روح، الناس الكل تخمم بانو ولا شقف لوح، صاحب زبي البحر. اصحابه هذوما خوه ظهر فيه هذاك. فرج الفازة اللي معلقة ولا موضوع. تغلط تحشيلك هيك تنية تقطع حيلك، تنيك الكف وتسكت ولا توفى بالله يبارك، يبقى بيني وبينك فارق، شالك اللي عرفنا. برجولية شاويهم ولا شاويهم حلو، شاويهم الكل بالرسمي، تحسوا بابا ربا راجل يعرف كيف يتصرف. اي ياي ياي ياي، جبورة ترابي الغلطة من اللي عطاهم جبورة ترابي غلطة من اللي عطاهم الانترنت. اول blow your fucking head، بس باش تحلى كل وتيت تحب تشرب go ahead. اول blow your fucking head، بس باش تحلى كل وتيت تحب تشرب go ahead. ياي ياي ياي، بالرسمي فيل كبير. مزيان مزيان. ما تعرفش تشيش نحي فمك مش جباد، ديما مخي مع الولاد تونس واد. شنو هو الولاد هذاك زتلا؟ ما تهنيش قلوبك سات ناس نسات اللي ما يجيش. بنزرت فيها الولاد شنو تو؟ All these motherfuckers مازالوا ما فهمونيش، all these niggas غاروا خاطرهم. هاي ياي ياي، هيك علاش الطحانه ما يحبونيش، مش كي يلموا بعضهم الكل وما يشدونيش. motherfucker فيت الموزيك برجولية الولاد، تيتي اللي يطير على الاخر والله عجبني انا خويا. هم 2000 نعطيوه على 10 خويا، ذي 9 على 10 خويا من بنزرت. سيد هذا بيت بوي حلو، كاسح على الاخر صغير، كاسح مش normal خويا. ساعات يزلط في فازيات، اما راهو ال titre هذا كاسح على الاخر الولاد. انا عجبني واحد من الناس فيه فازيات مش عادية، simple على الاخر الكليب، وخدموا خدمة تحفونا على الاخر الولاد. برجولية عجبني على الاخر انا الكليب. وتحسوا ريت في الموزيكا نتاعو، تحسوا يعمل كيف ال freestyle درا شنو، تحسوا تك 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 ديما ديما ورا بعضه، ديما ورا بعضه الكلام كلمة مش كيف كان يحكيو بالحالة شنو يبدا يغني لك في غنية درا كيفاش، كيف مثلا. العين انا في ذكر الاسامي انتم عرفتوهم. با زعما هذا تحسوا عرفت شنو اللي طالع بال level. وليت rappeur عنده مع l'anglais، ما تخافش عليه. هذا خويا rappeur عنده مع l'anglais، ما تخافش عليه جمله، راهو بالرسمي عنده مع l'anglais. ولاد ما تنساوش like و subscribe كالعاده، ونتلاقاو من بعد في فيديو جديد. هاي السلام عليكم.